المربع Legend يعبر عن متغيرات الرسم البياني، وسوف نتعرف في هذا الجزء على كيفية تنسيق هذا المربع. ولعمل التعديلات التي نريدها على المربع Legend نضغط عليه بالمؤشر ضغطا مزدوجا. ومن لوحة المتغيرات Patterns في هذا المربع الحواري يمكننا التحكم في لون خلفية المربع وخواص الإطار المحيط بهذا المربع كما تعلمنا في الخطوات السابقة. ومن لوحة المتغيرات Font يمكننا التحكم في خواص الخط Font المستخدم في عمل الكتابات داخل هذا المربع. ومن لوحة المتغيرات Placement يتم تحديد موضع ظهور المربع Legend داخل الرسم البياني، فنختار Top ونضغط OK، فيتم نقل المربع Legend إلى الجزء العلوي من الرسم. ويمكن إظهار وإخفاء المربع Legend بالضغط على الرمز الخاص به من شريط الأدوات Chart، أو بفتح القائمة المسدلة Chart واختيار Chart Options. ومن المربع الحواري Chart Options نفتح لوحة المتغيرات Legend، ثم نقوم بإزالة الاختيار Show Legend ونضغط OK، فيتم إخفاء المربع Legend. ومن لوحة المتغيرات Data Labels يمكننا اختيار عرض بيانات كل جزء من أجزاء الرسم البياني إلى جواره، وذلك باختيار Category Name من الجزء Label Contains وتشغيل الاختيار Legend Key، ثم نضغط OK. وكما نرى أنه يتم عرض محتويات المربع Legend بجوار أجزاء الرسم البياني.